L'exemple, a dit l'application phi 1 est continue. Phi 1, كتمشي من C01 la norme 2, le C01 la norme 2, f associe phi fois f avec phi appartient à C01, fonction continue. قال لك هاد l'application واش continue. نديرو واحد الرابيل شنو هي fonction continue. Soit phi واحد الفونكسيون ديفيني من E espace vectoriel normé muni de la norme ديالو E l'espace d'arrivée normé تا هو la norme ديالو هي غادي نوطيها هنايا ب F في خاصها تكون لينيير. وقتاش كتكون هاد في اي كونتينيو؟ phi est continu si seulement si il existe C, une constante positive telle que phi de x, la norme de f est inférieure à C fois la norme de x, la norme de E. Donc phi est continu si seulement si il y a une constante telle que phi de x est inférieure à c fois x, la norme de E. On définit la norme subordonnée. La norme subordonnée, كندير هنايا ثلاثة دوك جوج ديال لا نورم كنزيد الثالثة هي سوب ديال phi de x la norme ديال f elle est x la norme ديال e ولا هي sup ديال phi de x la norme ديال f pardon هي la norme ديال x كتساوي 1 هنا bien sûr x différent de 0 لأنه في الدينوميناتور وهي هاد لا نورم سوبوردوني تتكون انفيريور لانف ديال هاد لي سي هادو تلكو في دو اكس بلا نورم ديال اف انفيريور لسي اكس لا نورم ديال او. دونك عقلو مزيان في من كتكون لينيير كتكون كونتينيو الا لقينا واحد الكونستانت بوزيتيف تيل كو في دو اكس هنايا بلا نورم ديال اف لان عندي دو نورم ديفيرون هنايا ماشي مشكل خديت لا ميم نورم تيل كو في دو اكس بلا نورم ديال اف انفيريور ا سي فوا لا نورم ديال اكس بلا نورم ديال او هنايا كيل كو سوا اكس appartient ل او. Ou la norme subordonnée هي sup égale sup ديال phi de x على x sup de phi de x la norme de x égale à 1 وديما inférieure على c tel que c هنايا positif bien sûr هنايا ديما quel que soit x appartient ل e. ندوزو نشوفو هاد الفونكسيون هادي phi de 1 واش continue. أول حاجة خاصني نشوفها واش linéaire. phi 1 est linéaire. On a soit f et g de fonctions continues. On a phi 1 fait f plus lambda j. Bien sûr, lambda واحد scalaire. غادي نعوض هنايا هي phi fois f plus lambda j هي phi fois f plus phi lambda j وهي phi 1 de f plus lambda phi 1 de j et donc phi 1 est linéaire. D'abord phi 1 est linéaire باش نبينوها continue دابا نشوفو la continuité. باش نبينو بان في 1 est continu خاصنا
نلقاو واحد سي واحد الكونستانت بوزيتيف تيل كو هاد في ان دو اكس هنايا باش خدامين بلا نورم ديال دو انفيريور ا سي فوا اكس بلا نورم ديال دو. هنايا خدامين بلي فونكسيون، يعني اكس غتكون في بلاصتو فونكسيون دونك هنايا شنو خصني نبين؟ خاصني نلقى واحد الكونستانت بوزيتيف تيل كو في ان دو اف لا نورم دو انفيريور ا سي فوا اف بلا نورم ديال دو. دابا نمونطريو لا كونتينويتي. عندي في ان دو اف بلا نورم دو ايغال هي في فوا اف بلا نورم دو. لا ديفينيسيون ديال لا نورم دو au carré un demi هي انفيريور. انتوما لاحظوا معايا شنو هو لوبجيكتيف ديالي. هنايا خصني نوصل انفيريور لواحد الكونستانت فوا لا نورم ديال اف دو. هنايا هاد لا نورم ديال اف دو غادي تكون هي لانتيغرال ديال اف او كاري ان دومي مضروبه في واحد الكونستانت. لاحظوا معايا ديجا راه نشوفها باينه. هاد في هادي غادي نماجوريها بالماكس ديالها بالسوب ديالها على 0.1 باش تخرج وتبقى ليا هنايا هاد لا نورم ديال اف 2 واضحه. غنمشيو شويه. هادي انفيريور ا في l'infini au carré fois f au carré un demi. هاد في هادي تخرج هادي انفيريور ا في l'infini المهم هنايا باش نديرش اف دو اكس غير باش نقص عليا الكتابه وهادي انفيريور ا في انفيني. هادي هي الكونستانت سي حيت سوب راه عدد تابش وهادي هي الديفينيسيون ديال لا نورم دو. دونك بينت بان في ان دو اف بلا نورم ديال دو انفيريور لواحد الكونستانت مضروبه في لا نورم ديال اف بيان سور بلا نورم دو باش خدامين هنايا. اي دونك في ان اي كونتينيو. الكالكول راه باين. دابا نقدروا نقولوا بان هنايا لا نورم سوبوردوني ديال هذا في ان اي انفيريور لفي لانفيني. الكالكول راه باين. عاودت هادي دخلت هنايا باش تولي انفيريور، خرجت هاد في هادي وبقات عندي هاد اف 2 دونك في ان انفيريور لفي لانفيني. بعض الحالات نقدروا نحسبوا هاد في ان لا نورم سوبوردوني نقدروا نلقاوها شحال كتساوي بالضبط. هنايا لاحظوا معايا الا خدينا هنايا في بلاصه لا نورم 2 ناخذوا في لانفيني غادي نلقاو ليغاليتي. دابا بدلنا هنايا لا نورم درنا لا نورم انفيني ولا نورم انفيني ولوبجيكتيف ديالنا هو نحسبوا بالضبط نلقاو اكزاكتومون كومبيان يلفو هاد لا نورم سوبوردوني. هنايا نبدل السميه نخليها غير في نبين لا كونتينويتي. عندي في ديال اف ايغال سوب وهادي غادي نخرجها. خاصني نماجوري هنايا بلا نورم بواحد الكونستانت مضروبه في لا نورم انفيني ديال اف. هادي غادي نماجوريها بالسوب ديالها غادي نخرجو في الانفيني وغتبقى ليا هنايا غير السوب ديال اف على هادي هي بالضبط لا ديفينيسيون ديال اف انفيني.
وهنا لقينا بان في اف انفيني انفيريور لواحد الكونستانت مضروبه في اف انفيني اي دونك في اي كونتينيو. لقينا بان في دو اف لانفيني انفيريور دونك لا نورم سوبوردوني ديال في انفيريور لفي لانفيني. مزيان. دابا لاحظوا معايا عندنا هاد في لا نورم سوبوردوني راها سوبيريور لفي. إلا عوضنا هاد في بأن نو باردون، إلا عوضنا اف بأن لانفيني على ان لا نورم انفيني. هنايا في ان انفيني هي في لانفيني، حيت هذا السوب هذا راه كبير بالنسبه لكاع لي زيكس، اون بارتيكولي راه يكون كبير بالنسبه لكاع هاد لي اف هادو اللي كاينين في هاد ليسباس هذا. دونك راه يكون كبير حتى بالنسبه الى خدينا لا فونكسيون اف ايكال 1. انايا من كناخذ اف ايكال 1 كتبقى ليا غير في لانفيني على واحد، ولقيت بان في est supérieur à phi infini. هنايا لقينا لا نورم سوبوردوني انفيريور لفي لانفيني، لا نورم سوبوردوني عاوتاني ديال في سوبيريور، دونك عندنا ليغاليتي et par conséquent phi égale à phi l'infini.